السلام عليكم ومرحبا بكم مجددا في تتمة السيري دي زوند ميكانيك بروغريسيف بيريوديك. اليوم غنشوفو ليكزارسيس 2 من هاد السلسلة اللي اقتطفناه من الامتحان الوطني للبكالوريا بالنسبة للدورة العادية 2021 شعبة العلوم التجريبية مسلك علوم الحياة والأرض. Les perturbations progressives créées à la surface de l'eau sont des ondes mécaniques. التشوهات الدورية اللي كنحطوها على سطح الماء هي عبارة عن موجات ميكانيكية. Selon les conditions expérimentales, leur propagation engendre des phénomènes différents. على حسب ظروف ديال التجربة ديك لا بروباغاسيون ديالهم او داك الانتشار ديالهم كيصحبوا مجموعة ديال الظواهر او ظواهر مختلفة. L'étude de ces phénomènes peut fournir des informations sur cette propagation et déterminer certains de ses caractéristiques. والدراسة ديال هاد الظاهرة ممكن تعطينا معلومات على هاد الانتشار وكذلك ممكن تساعدنا أننا نحددوا مجموعة ديال المميزات ديال هاد الموجة. Cet exercice vise l'étude de la propagation des ondes à la surface de l'eau dans deux situations différentes. هاد الاكزرسيس الهدف ديالو هو اننا ندرسوا انتشار ديال الموجة على سطح الماء في وضعيتين مختلفتين. À l'aide d'un vibreur de fréquence réglable, on crée à l'instant t égale à 0 en un point S de la surface de l'eau d'une cuve à ondes. Des ondes progressives sinusoïdales يعني باستعمال واحد الهزاز اللي لا فريكونس ديالو او التردد ديالو قابل للضبط كنحددو في اللحظة تي كتساوي 0 أي البوان اس من سطح الماء دون كوفا اوند. هاد الكوفا اوند غنشوفوهم من بعد هو واحد الجهاز كيمكننا من احداث الموجات والدراسة ديالها. دي زوند بروغريسيف سينوسويدال اي بواسطة هاد الهزاز نقوم باحداث موجة متوالية جيبية. رجعوا للدرس باش تذكروا الموجة الجيبية كي دايره. Ces ondes se propagent sans atténuation et sans réflexion. أي بدون خمود وبدون انعكاس. On règle la fréquence du vibreur sur la valeur n égale à 50 Hz. بما أن عندنا هاد الهزاز هو قابل للضبط يعني كنضبطوا لا فريكونس ديالو على 50 Hz. Le document de la figure 1 représente l'aspect de la surface de l'eau à un instant donné. هذا هو الفيغور 1 اللي كيمثل لي السطح ديال الماء في واحد اللحظة معينة. وعطاونا المسافة دي كتساوي 15 ملم. نبداو في لي كيسيون. ديفينير اون اوند ميكانيك بروغريسيف. هنا خصكم تحفظوها هاد لي ديفينيسيون خصكم تحفظوها لانه كيتعطى درسناه في الدرس الاول في البارتي الاولى من الموجات. Une onde mécanique progressive est le phénomène de propagation d'une perturbation dans un milieu matériel élastique sans transport de matière mais avec transport de l'énergie. أي الموجة الميكانيكية المتوالية هي واحد الظاهرة ديال انتشار واحد التشوه dans un milieu matériel في واحد الوسط مادي اللي كيف ما ذكرتكم الوسط المادي هو ليكيد غاز سوليد élastique أي مرن sans transport de la matière أي المادة ما كتنتقلش ليا مع الموجة ولكن كيكون عندي انتقال ديال الطاقة. هاد التعريف ضروري خصكم تكونوا حافظينه. ندوزو السؤال الموالي. Recopiez sur votre copie le numéro de la question et écrire la lettre correspondant à la proposition vraie. La valeur de la longueur d'onde lambda de l'onde qui se propage à la surface de l'eau est. قالوا لنا شنو هي la valeur ديال la longueur d'onde ديال هاد الموجة اللي حدثناها في السطح ديال الماء. عطاونا اختيارات. قبل ما نبدا نذكركم غير بواحد الحاجه فان هاد الشكل هذا راه تقريبا هو هذا هنا فين كاين الهزاز وهاد الدوائر هادو راهما هادو يعني لاندا راه المسافه من هنا لهنا هي لاندا المسافه من هنا لهنا هي لاندا حيت لاندا قلنا هي اصغر مسافه كتعاود فيها نفس الحاجه من هنا لاندا من هنا لاندا اكسيتيرا. مزيان هما عطاوني واحد المعلومه اللي قالوا لي ان هاد المسافه هي دي. هاد دي شحال عندي فيها من لاندا؟ عندي فيها 1 2 3 اذا دي عندنا فيها 3 ديال لي لاندا. مفهوم؟ وبالتالي راني لقيت دي عاطينها لي شحال كتساوي نقدر نخرج لاندا هذه مضروبه في 3
باش نحيد 3 غنردها للجهه الاخرى، هي ضربه تولي قسمه، اذا تولي ليا دي سور 3 كتساوي ليا لندا. نقدر نرد لندا لهاد الجهه ونرد دي سور 3 لهاد الجهه، ما تغيرش المتساويه. انا هاد المسائل هادو كنبسط فيهم لان عارفه بزاف ديال التلاميذ عندهم مشاكل في هاد المسائل الرياضيه اللي كتبان لكم بسيطه. كيبقى ليا التعويض. دي عطاوها لنا 15 ملم على 3. 15 إلا قسمتوها على 3 شحال هي؟ 5 ملم. الوغ اذا الجواب هو 5 ملم. السؤال الموالي. La valeur de la vitesse v de propagation de l'onde à la surface de l'eau. شنو هي la valeur de la vitesse؟ شنو هي الفيتيس ديال هاد لوند هادي؟ حنا شنو عندنا؟ شنو كنعرفوا على لا فيتيس؟ هما عاطيني لا فريكونس. حنا كنعرفوا على لا فيتيس هي لندا فوا لا فريكونس. حفظوها، تنأكد كتبوا هاد لي غولاسيون اللي كنعطيكم. لندا جاوبنا عليها في السؤال السابق، ولا فريكونس عندنا ديجا. غنعوضو فقط، وما تنساوش واحد الحاجه ضروري لندا نحولوها، هي عندنا بالمليمتر غنردوها للمتر، كنضربو في 10 أس ناقص 3. 5 في 5 25 أس 0 هي 250 في 10 أس ناقص 3. اذا الفيتاس هي 250 في 10 أس ناقص 3. ملي كيكون عندي عدد في 10 أس ناقص 3 اي 3 الاعداد مور الفاصله، اذا غيكون عندي الصفر هنا فاصله 25 0.25. اذا النتيجه هي سي. نشوفوا السؤال الموالي. On considère un point M de la surface de l'eau tel que SM égale 17,5 mm. L'élongation YM de T du point M en fonction de l'élongation YS de T de la source s'écrit. عطاونا اختيارات A B C D. قبل ما نجاوبوا على هذا السؤال نذكركم بليلونغاسيون. هذه هي الموجة ملي كتكون في النقطة M، ومنين كتوصل الموجة للنقطة M بريم كتكون اللحظة ديك الساعات هي T، والمدة اللي كاينة ما بين M و M بريم هي طو أو التأخر الزمني، أي بشحال تأخرت الموجة باش توصل من النقطة M إلى النقطة M بريم. في النقطة M بريم كانت اللحظة T، إذا في النقطة M غتكون اللحظة ديالها هي T موان طو، T موان طو. لأننا كنرجعو كانت هنا ولات هنا الموجة، مزيان. ولي لونغاسيون كنرمزو ليها بإيكغيك اللي هي هاد المسافة هادي، سواء في هاد اللحظة أو في هاد اللحظة عندنا نفس لي لونغاسيون. أي إيكغيك اللي هي لي لونغاسيون ديال M بريم، إيكغيك ديال M بريم اللحظة ديالها شنو هي T، كتساوي نفس لي لونغاسيون في اللحظة M. ها هي نفس لي لونغاسيون كتساوي لي لونغاسيون ديال M في أي لحظة كانت الموجة في النقطة M هي T موان طو. مفهوم؟ تقدروا ترجعوا للدرس باش تشوفوا الحالة الأخرى اللي كاينة. من هنا كنلاحظوا قالوا لنا بأن النقطة M كتعاود نفس الحركة ديال النقطة S، وقالوا لنا شنو هي لي لونغاسيون ديال النقطة M بدلالة لي لونغاسيون ديال النقطة S. من هنا راه تيبان لنا بان لي لونغاسيون ديال النقطه M في اللحظه T راه كتساوي لي لونغاسيون ديال S في اين لحظه، في لحظه T موان هاد الطول اللي بيناتهم، وبالتالي هاد سي و دي غيتلغاو، غتبقى ليا الأ و البي، يعني خصني نحسب الطول اللي كاينه ما بين S و M، أي المدة الزمنية اللي كاينه ما بين S و M. غنحسبوا لو روتار طومبوريل اونتر لو بوين S و M. حنا كنعرفوا بأن لا فيتيس هي المسافة على الزمن، المسافة اللي كاينه ما بين S و M هي SM، والمدة اللي كاينه ما بين S و M هي طو. اذا غنخرجوا طو من هاد العلاقه هذا تولي الفوق والاخرى تهبط لتحت، طو غتولي SM على في. SM عطاوها ليا هي 17.5 مليمتر، غنضربوها في 10 أس ناقص 3 باش نردوها للمتر، والفيتيس هي الفيتيس ديال الموجة لأن ديجا اللي هي 0.25، وبالتالي النتيجة هي 0.07. إذا الجواب الصحيح هو أ. نمروا السؤال الموالي. On règle la fréquence du vibreur sur la valeur n' كتساوي 100 Hz، أي كنبدلو لا فريكونس.
La longueur d'onde devient lambda prime égale 3 mm. تبدلات. L'eau est-elle un milieu dispersif? Justifié. باش نذكركم بالميليو ديسبيرسيف هو ملي كتكون لا فيتيس كتعلق بلا فريكونس، اي منين كنبدلو لا فريكونس كتبدل ليا الفيتيس، ديك الساعات كنقولوا بان هذا الميليو هذا راه ديسبيرسيف. اذا في هذه الحاله هذه خصني نحسب لا فيتيس في هذه الحاله هذه ونشوفوا شحال تعطينا ونقارنوها مع الفيتيس اللي كانت عندنا قبل. عندنا في بريم هي لامدا بريم فوا ان بريم. لامدا بريم راه عندنا 3 ملم، نحولوها نضربوها في 10 أس ناقص 3 ولا فريكونس كتساوي 100. اذا النتيجه هي 0.3. هنا كتلاحظوا بان في بريم كتخالف في، ما كتساويهاش. كون كتساويها ما يكونش عندي ميليو ديسبيرسيف. في هي ملي كان عندي لا فريكونس 50. مادام ان لا فيتيس تبدلات كانت عندي لا فيتيس 0.25. alors la vitesse dépend de la fréquence, donc l'eau est un milieu dispersif. السؤال الرابع. On règle à nouveau la fréquence du vibreur sur la valeur n égale à 50. يعني كنردو la fréquence اللي كان قبل اللي هو 50 هرتز. Et on place dans l'eau de la cuve un obstacle contenant une ouverture de largeur A égale 4,5 mm. أي ردينا la fréquence بحال في التجربة الأولى ودرنا واحد الحاجز اللي فيه واحد الفتحة اللي العرض ديالها هو A. Nommer le phénomène qui se produit justifié. Le phénomène اللي كاين عندنا هنايا شنو هي؟ خصنا نلاحظوا بعدا واحد الحاجه، خصنا نقارنوا ما بين الأ وما بين لا لونغور دوند. الأ كتساوي 4.5 ملم ولا لونغور دوند كتساوي 5 ملم. هي هذه حيت لا فريكونس في التجربه كان 50. يعني من هنا كنستنتجوا بان الأ inférieur ou égal à lambda. Donc le phénomène qui se produit, le phénomène de diffraction. دائما ملي كتكون عندي A inférieur ou égal à lambda كتكون عندي diffraction. السؤال الأخير. Recopiez sur votre copie le numéro de la question et écrire la lettre correspondante à la proposition vraie. غنقلوا الجواب الصحيح في الورقة ديالنا. هادشي اللي كيقولوا لك في السؤال. Les valeurs de la longueur d'onde et de la vitesse de propagation des ondes à la surface de l'eau lorsque l'onde dépasse l'ouverture هي. قالك شنو هي la valeur ديال la longueur d'onde ou la vitesse de propagation ديال l'onde في لا سورفاس ديال لو من بعد ما كتعبر لي هاد الموجه هاد الحاجز هذا شحال غتولي لاندا شحال غتولي لا فيتيس. من الخصائص ديال الفينومين دو ديفراكسيون ان لا لونغور دوند ولا فريكونس والفيتيس ما كيتبدلوش من بعد ما كتعبر لي الموجه. وشنو كان عندي في الاول؟ كانت عندي لا لونغور دوند 5 ملم. اذا حتى من بعد ما غتجتاز ليا هاد الحاجز غتبقى 5 ملم. وكانت لا فيتيس هي 0.25. اذا حتى من بعد ما غتجتاز الحاجز غتبقى ليا نفسها، وبالتالي الجواب الصحيح هو دي. وبهذا كنكونوا سالينا هاد ليكزارسيس ونتلاقاو في ليكزارسيس الجاي.